عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم ملاحظات قرآنية. هذه الحلقة رقم 1051، ونحن في كتاب المبادئ الحقيقية للشريعة الإسلامية، وفي المبدأ الخامس من مبادئ الشريعة الإسلامية هو السلام. وهذه الحلقة عنوانها معنى الإسلام القلبي. احنا قلنا الإسلام السلوكي اللي هو أن تكون مسالما مع الناس، يعني ألا تعتدي على أحد، يعني تسالم الناس. الإسلام القلبي اللي هو تعاملك مع ربنا سبحانه وتعالى. احنا هنختار في الإسلام القلبي تعبيرين من تعبيرات الإسلام القلبي، اللي هو تعبير الإخلاص وتعبير حنيف. الإخلاص معناه إيه في الإسلام القلبي؟ الإسلام القلبي يعني معناه إنك أنت كل ما في قلبك من تقديس يكون لربك جل وعلا. ده من حيث الاعتقاد. من حيث التعامل مع الناس أنت تبتغي وجه الله جل وعلا وحده. إذا عملت مع واحد خير تبقى ابتغاء مرضات الله. حين تصلي لا تصلي رياء، وإنما تصلي مخلصا لله جل وعلا الدين. وإحنا عندنا في سورة الزمر آيات عظيمة جدا. يقول سبحانه وتعالى: إن أنزلنا إليك الكتاب بالحق. ده كلام موجه لخاتم النبيين. فاعبدوا الله مخلصا له الدين، يعني أن تكون مخلصا في عبادتك لربك. أنت تلاحظ أن الصلاة بالذات هي خطاب، أنت بتخاطب ربنا، بتخاطبه في الفاتحة، بتخاطبه وأنت تسجد وأنت تركع، يعني أنت في حالة خطاب للخالق جل وعلا. بالتالي بقى مفروض أن أنت يعني لا ينشغل قلبك بغير الله سبحانه. طبعا احنا كلنا لا نستطيع أن نحقق هذا 70 أو 50%، يعني لكن هو أهم شيء أن تعبد الله مخلصا له الدين، يعني لا يكون هناك رياء. حين تصوم لا يكون هناك رياء، حين تزكي لا يكون هناك رياء، حين تحج لا يكون هناك رياء. أن تكون عبادتك مخلصة وخالصة لوجه الله سبحانه وتعالى، يعني كما يكون إيمانك خالصا لله جل وعلا برضو تكون عبادتك هذا. بعد كده قال سبحانه وتعالى: ألا لله الدين الخالص. الدين الخالص ده يكون لربنا وحده جل وعلا. بعد كده من الآية 11 إلى الآية 15 يقول: إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. فالإخلاص في الدين لله جل وعلا، في الاعتقاد والإيمان وفي العبادات وفي التعامل مع الناس، ده هو الإسلام الحقيقي. وهو ده أن ربنا أمر أن يكون محمد عليه السلام أول المسلمين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دوني. فدي كلمة الإخلاص أو مخلصا أو الدين الخالص، ده اللي هو معنى الإسلام في القلب. بعد كده كلمة حنيف. حنيف يعني إيه؟ حنيف يعني نفس المعنى، يعني أن تتجه لله جل وعلا وحده، يعني يكون بينك وبين ربنا طريق مستقيم. ما تروحش كده ناحية الآلهة بتاعت محمد والآلهة كذا والآلهة كذا وعيسى ومعرفش علي وأبو بكر وفلان وعلان. لا، ده عبد الله مخلصا له الدين، يعني توجه وجهك لله جل وعلا وحده، إخلاصك كله لله وحده. ده معنى كلمة حنيف. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا المشركين. شو كلمة وجهت وجهي؟ يعني معناها أن هي طريق مستقيم. وحتى في الهندسة يقول لك الطريق المستقيم هو أقصر نقطة، أقصر طريق يوصل بين نقطتين مستقيم كده. فأنت لما تكون توجه وجهك اتجاهك لرب العزة جل وعلا، هو ده معنى أن تكون حنيفا. وربنا سبحانه وتعالى ده اللي قال إن وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا. ده الذي قال هذا هو إبراهيم عليه السلام، وهو فتى لما يعني اهتدى إلى أنه لا إله إلا الله. قال لك الذي فطر السماوات والأرض هو واحد جل وعلا، فأنا هوجه وجهي إليه له عليه السلام إبراهيم. وربنا قال عنه: ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما
وما كان من المشركين. ده الحنيفية، يعني مستقيم مع ربنا، وجه وجهه لله جل وعلا. وربنا قال في سورة النحل 120 إن إبراهيم كان أمة قانتا لله، يعني خاشع الله، حنيفا ولم يكن من المشركين، يعني مخلصا لربه جل وعلا. وربنا قال للنبي محمد في حكاية اتباع ملة إبراهيم حنيف، هي الموضوع إيه بقى؟ إن جماعة العرب وجماعة أهل الكتاب معظمهم مشوا على ملة إبراهيم في العبادات، لكن اتخذوا آلهة وأولياء. فالقرآن الكريم نزل في حقيقة الأمر لإصلاح ملة إبراهيم، وأنك أنت تسيب بقى الآلهة دي كلها وأخلص وجهك الله سبحانه وتعالى كما كان إبراهيم عليه السلام. فالله سبحانه وتعالى قال لخاتم النبيين محمد: قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وذلك أمرت وأنا أول المسلمين. قل أغير الله أبغي ربا هو رب كل شيء. ده الإسلام، دي ملة إبراهيم الحقيقي. يعني إبراهيم يعني كان حنيفا مسلما. وربنا قال في سورة يونس لخاتم النبيين: وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين. وقال في سورة النحل: ثم أوحينا لك أن تتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. وقال في سورة الروم: فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها. فده كله أوامر بأن تقيم الدين لله جل وعلا حنيفا بدون أي آلهة، بدون أي تقديس لغيره جل وعلا، لأنه هو وحده جل وعلا فاطر السماوات والأرض. أنت لما تروح لمحمد أو تروح لحسين أو تروح لعلي أو تروح لعادل الإمام أو تروح لأي حد، ما مخلوق زيك بالظبط، هو ابن التسعة زيك، ولما اتولد كان بيقول وإلى آخره. إزاي تعبد مخلوق زيك؟ أنت تعبد الذي خلق السماوات والأرض، الذي فطر السماوات والأرض، أن تعبدوا الله جل وعلا حنيفا. ربنا سبحانه وتعالى قال أهل الكتاب برضو اللي هم اتخذوا أولياء وآلهة يعني وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا. ربنا قال لهم: قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. وقال لهم برضو: قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. خلي بالك كلمة قل صدق الله ديت، لما يجي واحد يقرأ القرآن، الجماعة اللي بيغنوا ويقعدوا يقول لك صدق الله العظيم بلسانه فقط، لكن حين تستدل بآية على أن النبي لا يشفع ولا ينفع ولا يعلم الغيب يكذب الله جل وعلا. ربنا سبحانه وتعالى قال للبشر جميعا: ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. إلى 125 من سورة النساء. أي حد أحسن دين إن أنت تسلم وجهك لله، وأن تكون محسنا في تعاملك مع الناس، وأن تتبع ملة إبراهيم حنيفا، وربنا اتخذ إبراهيم خليلا. هنا بنفهم معنى إيه الإسلام من حيث القلب، ومن حيث العقيدة، ومن حيث الإيمان به جل وعلا وحده، ومن حيث لا إله إلا الله. أهلا وسهلا بكم أحبتي من برنامجكم العظات القرآنية في قناة أهل القرآن، وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك، وعليكم السلام.